اشكر دولة رئيس الوزراء محمد شياع السوداني. اول شيء شكر لله، وثاني شيء شكر اليه لدولة رئيس الوزراء، لان هو صار لي سبب. لو ما منطيني القرض بذاك اليوم انا ما اوصل الى الحال، لان تدرون وضعي كان عربانه وبسطيه والحال كلش يعني صعب. الله يوفق العراقيين، انتم سندي، ان شاء الله القادم افضل، التوفيق والنجاح، ويوم سعيد وسنة خير ومحبه وعافيه، وان شاء الله انتم تبقون حزام ظهري، وان شاء الله يرزق امه محمد. تحياتي لكم ويوم سعيد. وحدك صورة خيالها. تحية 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 تحية. الفخر زود جمالها. الله يحفظ ابو مصطفى، الله يعطيه الصحة والعافية، ان شاء الله القادم افضل، وتفائلوا بالخير، الخير جاي، والله جاي الخير. ابو مصطفى انتم بالوقت. حبيبي.